أهلا، لو أول مرة تشوفوني فأنا إسراء أخصائية التغذية، واليوم اجيتكم بوصفة جدا لذيذة لازم تجربوها. الطعم فيها جدا زاكي وما تبين إنها أساسا كيكة صحية. اليوم حنسوي كيكة التفاح بالقرفة الصحية. خلينا ندخل على مقادير الوصفة. في طبق كبير حنبدأ نضيف كل مقادير الكيكة. ضفت بيضتين بدرجة حرارة الغرفة، حنضيف عليهم ربع كوب من زيت جوز الهند، أو ممكن نستخدم زيت النباتي أو زيت الزيتون أبدا ما ببين طعمه. حنضيف كمان نص كوب من الزبادي، حيعطي طراوة كتير ممتازة للكيكة. حنحلي بعسل أو سكر ستيفا، وكمان ممكن سكر بني، ونحرك كل المقادير مع بعض حتى تتجانس تماما ونصل القوام لو وصلت له بالفيديو. بعد هيك حنبدأ نضيف المقادير الجافة. حنضيف كوب من الشوفان المطحون أو الطحين الأسمر مع شوية قرفة وكمان بيكنج باودر. ممكن نستخدم طحين اللوز لو عندنا حساسية من الجلوتين، أو أي نوع طحين ممكن نستخدمه بهاي الوصفة، لكن يكون قوامه جدا ممتاز ومهروس تماما. حنضيف شوية حليب عشان نعدل القوام ونوصل لقوام الكيكة المطلوبة. وبهيك تقريبا خلصنا كل الكيكة الرئيسية. هلأ نيجي للإضافات اللي حنضيفها على الكيكة. راح نحتاج مع الكيكة تفاحة واحدة، حنقسمها لنصين. نص راح نستخدم جوا الخليط، حنقطعه لقطعة صغيرة، والنص الثاني حنقطعه لشرائح رفيعة جدا علشان نضيفها في قاع القالب أبدا ما بتأثر على نفخة الكيكة طالما حنتبع الخطوات اللي أنا هاي هي بحكي لكم التفاحة. قطعت لما نيجي النص نمسك الأول الكيكة قطعة فأبدا صغيرة ما علشان تخافوا أضيفه إنه لما في نضيف الخليط قطعة مع تفاح على الكيكة إنه ما ينفخها، بالعكس عادي جدا بتنتفخ الكيكة بشكل طبيعي جدا وما بيأثر عليها. وبهيك جهزت نص التفاحة اللي حتكون جوا الخليط، والنص التاني اللي قطعته لشرايح رفيعة علشان نضيفه بالقالب. السمك يكون جدا رفيع للشرايح اللي حتكون موجودة بالقالب علشان نضمن انه استوت معنا. نضيف نص التفاحة للخليط ونحركه كويس. بهاي المرحلة ممكن نضيف جوز، كتير الطعم يكون زاكي. جربتها مرة تانية وضفت جوز فكانت الكيكة كمان رهيبة. والنص الثاني حطيته بالقالب. مفترض اني نضيف العسل قبل التفاح، ولكن انا هاي المرحلة ضفت العسل بعد التفاح، فانتم يفضل تضيفوا العسل في البداية بعدين نضيف عليها التفاح علشان يتكرمل العسل مع التفاح ويطلع الشكل حلو والطعم حلو. ونصفتهم كشكل وردة أو أي شكل أنتوا بتحبوه أو مريح بالنسبة إلكم. حنضيف عليها شوية قرفة وكمان شوية عسل، وبعدها حنضيف الخليط. هلأ من الأساسيات اللي بدي أحكي لكم إياها علشان الكيكة تطلع منفوخة وأبدا مش معجنة من جوا. في البداية لازم الفرن يكون مشغل مسبقا 10 دقائق على درجة حرارة 180 درجة. لما نيجي نخبز الكيكة نخليها على نار هادية جدا لوقت 40 دقيقة بدون ما نفتح عليها الفرن. نخليها براحتها بدون ما نضلنا نفتح عليها علشان نتأكد انها استوت تماما من جوا. وبس بعد ما تمر 40 دقيقة نتفقدها ونشوفها اذا استوت تمام او محتاجة تحمير. وبكل سهولة وصفتنا صارت جاهزة. قلبتها بالقالب وشلت ورق الزبدة، وهذا الشكل الرهيب اللي طلع معي. عن جد من أكتر الوصفات الصحية اللذيذة، عالية البروتين، وتنفع كفطور مع كاسة شاي، أو ممكن نضيف عليها زبادي يوناني وحبة فاكهة. بتكون وجبة متكاملة، وجبة صحية متكاملة، تنفع لمقاومة الأنسولين وتنفع لخسارة الوزن، ما ترفع من سكر الدم، وجدا لذيذة وجدا صحية. الطعم فيها جدا خرافي، وفيها قرفة بتعدل مستوى سكر الدم. وكمان يعني ممكن نعملها بالمناسبات ونعتمدها. اللي ممكن يدوقها بدون ما يعرف إن إيش استخدمنا مقادير مستحيل يتخيل إنها مكوناتها صحية. واستخدمنا مقدار جدا بسيط من الزيوت، ما بتأثر أبدا علينا، بالعافية عليكم.